رح بلش معكم لانه ال game منيح. okay انا معك. يلا نقي. نقي؟ نقوا اياها الحمراء. واحد. ما تسمع منا. انت مش معي. تاخذ رايي؟ تاخذ رايي ولا كيف؟ فيك تقول رايك. فيك تحتفظ فيه. انا ولا مرة غلطت اصلا. اثنين. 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 okay خلص اثنين، مثل ما بقول جوجو. جوجو. الناس او الناس. okay سألوني الناس، سألوني الناس. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المناسيل وأخذها الهوى، بيعز علي غني يا حبيبي، لا أول مرة ما منكن سوا. سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المراسيل وأخذها الهوى، عز علي غني يا حبيبي، لأول مرة ما منكن سوا. هلا. سألوني الناس عنك سألوني، قلت لهم راجع اوعى تلوموني. سألوني الناس عنك سألوني، قلت لهم راجع اوعى تلوموني. غمضت عيوني خوفي للناس شوفوك مخبى بعيوني، وهب الهوى وبكاني الهوى، هب الهوى وبكاني الهوى، لأول مرة ما منكون سوا. عنك يا حبيبي كتبوا المراسيل وأخذها الهوى، يعز علي غني يا حبيبي، لأول مرة ما منكون سوا. ولا بس لأنه أغنية للسيدة فيروز لازم أقول لك إنه كتبوا المكاتيب. يا ريت كتبوا المكاتيب، كتبوا المكاتيب المراسيل. okay انا بعتذر اذا غلطت بالكلمات، انا هيك عم بقول بس على الحالتين هي نفس النتيجة. هلا صرنا نبعت SMS مش اسهل؟ طب قل لي كتبوا ال SMS مثلا، قل لي انا بدي ارقص. طيب غنوا غيرها للغنيه، ما بقى رح اقول لك. ثلاثة. ثلاثة. خلص معك جورج. كل. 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 كل اللي بيشوفك. كل او كلهم او هيك شيء. هلا فينا نقول كلهم عندهم سيارات يعني. فيك تقول بدك اياه على فكرة. في اكيد فينا بدنا اياه. كل اللي بيشوفك. okay كل اللي بيشوفك. okay كل اللي بيشوفك بحبك. للموسيقار من البركات. كل اللي بيشوفك بيشوفك بحبك، وعمره ما بينسى ما بينسى حبك. كل اللي بيشوفك بيشوفك بحبك، وعمره ما بينسى ما بينسى حبك. لا تخلي النار تحرقني، شيطان الهوى يلاحقني، ولا تخلي النار تحرقني. سريعين وزرق ومهضومين. ايه انا بحب اللون هيدا، يعني اللون الازرق احمر مش رح نختلف، بس مهم اللون اللي بربحنا، ماني ما عندي مشكلة معه. يلا. بنقول 4 6. شو انت بدك؟ دغري بتقول له ايه بلا ما تسألني. لا عم بقول لك شو okay. خلينا نقول شو 4 6. اختصاصي احمر. جيسي اختصاصي احمر اذا بتحبوا. خلص خلينا نقول لكن 6. 6. مين انت غيرت له رايه؟ ايه ما طبعا جوجو. جوجو 6. sorry. جورجي ولو شو عمل لك انا؟ هيدا جوجو. خلص بطلت ترد عليه. فرجيني الحمرة الثانية وين؟ مايا يمكن فيها حزرت الغنية بقدر؟ ايه دغري؟ شو إيه؟ شو الغنية؟ صدفة ومن بين كل الناس علقني. حلو. حزرت الغنية الفينال. برافو. شو هي؟ شو بعمل؟ شو هي؟ ليارا. okay okay. صدفة ومن بين كل الناس علقني، من يوم شفته وعيني جت بعينه، حسيت شي في عيونه حلو يجذبني، لما ابتسم بانت بوجهي دلاوينه. صدفة ومن بين كل الناس علقني، من يوم شفته وعيني جت بعينه، حسيت شي في عيونه حلو يجذبني، لما ابتسم بانت بوجهي دلاوينه. سلم علي وجلس جنبي وكلمني، كل الحواجز تلاشت بيني وبينه، أخاف ايديه في ايديه وكامل يوصفني، ولا تمنيت ايديني تترك ايدينا. سلم علي وجلس جنبي وكلمني، كل الحواجز تلاشت بيني وبينه، أخاف ايديني في ايديه وكامل يوصفني، ولا تمنيت ايديني تترك ايدينا. صعب ومن كل الناس علقني، من يوم شفته وعيني جت بعينه، حسيت شي في عيونه حلو يجذبني، لما ابتسم بانت بوجهي دلاوينه. هيك بنغني. صار الوقت بعتقد انه يرتاح شوي ويرجع.